ወንጌል ዮሐንስ ምዕራፍ 5 ኢየሱስ ኣብ ቤተ ሳይዳ ሓደ ሕሙም ከም ዘሕወየ ድሕርዚ ድማ በዓል ኣይሁድ ኮነ ኢየሱስ ውን ናብ ኢየሩሳሌም ደየበ ኣብ ኢየሩሳሌም ኣብ ጥቓ ደገ ኣባጊዕ ከዓ ብዕብራይስጥ ቤተ ሳይዳ ዝበሃል 5 ገበላ ዘለዎ ቀላይ ነበረ ኣብኡ ናይቲ ማይ ምንዋጥ ዝጽበዩ ብዙሓት ሕሙማት ዕውራትን ሓንካሳትን ልሙሳትን ይድቅሱ ነበሩ እናሓንሳእ መልአኽ እግዚአብሔር ናብቲ ቀላይ ወሪዱ ነቲ ማይ የናውጾ ነበረ እቲ ቅድም ወሪዱ ኣብቲ ዝተናወፀ ማይ ዝኣተወ ከዓ ካብ ዘለዎ ኩሉ ሕማም يحاول نبره سلاسان شمونتن عمد زحممه حدا سبأي كأبو نبره إيسوس دما نو ودك إسو مسرعيو نويح أوان محمامو فليتو كتحاولو تدلي إخا بلو اتحموم كأ قويتاي إذا ما يمستناوته نابت قلاي زورد النسب يبلين أنا خس عزمت دما خالق قدموني يورد إلو ملسلو إيسوس كا تنس أمو عرات كالعلكا خيد بولو اتسبأي بو حوي عرات والعلون كده إذا ما علتتي سنبت نبرت سلازون أيهود نتزحوي سبأي لو مسنبت سلازخونه عرات كاخد تصور يفكر الكانيو بلو نسو جنا اتزحويني وعرات كالعيل كاخيد زبلني إلو ملسلو نساتهم كا اتعرات كالعيل كاخيد زبلك سبأي منيو إلو محاتتوه أبت بوتا بزو حزب نبره إيسوس كا دحريلو سلاز نبره اتزحوي سبأي من مخانو أي فلتن بدحرز يسوس عبيت مقدس رخبومو إنه حاوي خلوخا كابز زجدد كي رخبكا مليسك حتى تكبر بلو اتسبأي كأخيدو اتزحويو يسوس كم زخونه نايهود نجرو هيوت بيسوسيو سلازي بسنبات نز نجرات زي سلازي جبره عيهود نيسوس الساددو كقتلوا ونيدليو نبرو يسوس جنا أبوي كسا حجي عيلو أنا ونا عيي علخو إيلو ملسلو سلازي سنبت بمسعرو ترى زي كونس نأملاخ دما أبوي بمبالو نرأسو مس أملاخ سلازا معراري كقاتلو ويدليو نبرو ناي ولدك زي أبهير سلطان شعو يسوس كم زيلو ملسلو بحق أبلكم اللخو والدنا تأبو أخ جبرو زرعيو أنت زي كوينو كابر إسو حانت نجر أكو أخ جبراي كإلني نتأبو زجبرو زبالة كله والدوني جبرو أبو نولد يفكريو نتزجبرو زبالة كله خاير إيو نسخاتكم أنت خدنا أخا كابز زعب جبر خير إيو أبو نموتات كم زتنسوم حيوان وين كم زجبرم والد دم خمو نتم زدليوم حيوان يجبرم أبو نحدك كوي فردني أنت خنا كل فردي نولد هاو إذا كم تنبو زخبرو غيرو كل سب نولد من أنت خخبرو إيو اتنولد زي يخبرونا تزل أخو أبونا يخبروني بحق قبلكم اللهو
اتنقالي زسمع بتزل أخنون زأمن نايزل عالم هيوت علاتو نسو كاموت ناب هيوت يساقر مبر نافردي أي كبت صحني اتوم موتات دمت ود أملاخ زسمعو لا ساعات تمتز الله نساخا حجية اتوم زسمعو وزبلو دما بهيوت كم زنبرو بحقي بلكم الله كم تنبو ناي بعلو هيوت زلوو ولدون ناي بعلو هيوت كهلو وهابو ود سب سلازخونه دما خفرد سلطان هابو اتوم عم مقابر زلوو كلاتهم دمصو زسمعو لا ساعات كتمص يامو بزي اي تجرمو شعتهم سناي زغبرو ناب تنساي هيوت اتوم كفو زغبرو دما ناب تنساي خونني خخدو يو مساخ آخر يسوس كابر إساي قال نجر كو خجبر أيكلني كم تزي سمعك وأفرد فقادة تزل أخن نمبر فقادة يسلا زيد اللخاء فرديك أنعي أنا بزعبار إساي بعلين تمسكركو مسكري حق أيكونن نعايز مسكر اللي كالا قالو اتنسو بزعباي زمسكرو مسكرنتك حق مخانو افلطي نسخاتكم نبي يوحنس لاخكم نسو خانا حق مسكره ازغنا نسخاتكم انت خدحنو يلي يزبلو زلوكم بر انس مسكر سب زقبل ايكونكن يوحنس زنددن زبرهن مبرحت نبره نسخاتكم كابت برهانو نقرب جيزي بحكب لكم دليخم أنا جنا كم مسكر يوحنس زعبي مسكر اللوني إزخاء اتأبوي كفت أمويلو زهاب النجبري أنا ونز جبرو زلخو أبوي كم زل أخني نسو يمسكر الليو اتزل أخنا أبوي كأبعلو مسكرو اللي قالو نسخاتكم دمصو خدتو اي سمعكمن ملكعون كتو اي رأخمن باتنسو زل اخو سلازي امنكم كا قالوا اباخو ما يحدرن نايزل العالم هيوت ابعثن اترخبو مسيلكم نتن قدسات مصحفتي تمرمروان اللهم قداس نساتن ونعين زمسكرالي هيوت ما انت خطرخبو ناواي كتمصو اي تدليونيكم انا خاب سب كبراي صبني نسخاتكم جنا فقر املاخ اوشتكم كم زيبلكم فليطكم الله انا بسم ابوي مصي اي تقبلكم منن قال بسم رؤسون تمصغنا نو خدقبلوا ويكم نسخاتكم كاب حد حدكم كبرنا تقابلكم نتخاب حد املاخ زمص خبر خاب زي تدليو كما يجركم كتامنوا تخلو انا ابو زخسكم ايمسلكم زخسكم سي الله اتي تتسفوا موسى ايو زخسكم نموسى انت تامنوس نسو بزعباي صحيفو لمو ناي دما ما امنكم من نيركم نتن صحفاتو خاب زي تامنون جنا كما يلكم دانق عليك تامنوه